بعد أيام قليلة سنودع العام ونستقبل العام الجديد. نبكي الأول ونبكي الثاني. الأول لأنه حمل معه ذكريات الألم والفرح، غيب الأحباب وأعاد لنا أحباب، تأخرنا وتقدمنا. ونبكي الثاني لأنه سيلثم جرف العمر ويبعدنا عن الولادة ويقربنا من خط النهاية، خط الشروع نحي من ترسبات العمر، وخط النهاية البادي كسراب يلتصق بأنفاسنا. رحل أو كاد أن يرحل العام الماضي الحاضر لحد الآن، هو يلفظ أنفاسه الأخيرة. بقلم هشام شبر.